دقيقة يجوز. ها، الحين اجي، سنانا عليكم. سلام عليك، شو تقول؟ السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. ليش ترفضيني؟ مو رفضتك والله، انا كبست اجي، قال لي صار maximum كتب 1 يمكن صار. زين، والحين منو ارسل لك؟ من هو؟ منو تشري؟ ايش درى؟ حس حس. حس حس، انت اللي ارسلت لها؟ زين. منورة دمت، شلونك؟ الحمد لله، كيف الحال؟ والله الحمد لله. ناصر. شنو هذه؟ اسود اسود. عيوني. أصفر. هذا حسابي الثاني، هذا اول guest تصعد بيه ويا دمت. ما شاء الله. لا لا لا، مو هسه يعني. ها. اول ما تعرفت على ديمت بهذا الحساب. اوه، ذكريات. اي، ذكريات، كنت صاعد ويا عمار كان. ليه من زمان ما فاتح هذا الحساب. فتعرفت. بس لحظه، ايش سالفة الاسود اسود وازرق ازرق؟ والله شنو السالفة؟ الفوق هسه يمي باين ناصر، اني اسود هم ازرق. حس حس ازرق في مستوى. يا جماعه، الليلة اقول لكم اللي بيفوز يجي معي. هذا أنا جاية، تمام. شباب، حساب الاحتياط يعني.